السلام عليكم أعزائي طلبة السنة الأولى بكالوريا مع درس جديد من دروس اللغة الفرنسية. هذا الدرس غادي يخصو إن شاء الله pour les questions du chapitre numéro 5 de la boîte à merveilles. غنخصو الأسئلة ديال الفصل الأدبي الخامس من المؤلف ديال la boîte à merveilles. كيف ما عودتكم حتى في هذا الفصل إن شاء الله غادي نشوفوا تقريبا جميع الأسئلة المتاحة. دونك نبداو على بركة الله مع السؤال الأول اللي كيقول Comment était le فقيه le mercredi؟ كيفاش كان الفقيه يوم الأربعاء؟ Il était souriant. كان مبتسما souriant. Deuxième question. Quelle était la conséquence de l'état de gaieté du فقيه؟ شنو هي النتائج ديال الطيبوبة ديال الفقيه في ذلك اليوم خاصة على التلاميذ؟ Le فقيه ne distribua aucun coup de baguette. الفقيه ما استعملش العصا ديالو نهائيا، ما ضرب بها حتى واحد من التلاميذ ديالو. السؤال الثالث. Quelle fête les écoliers allaient-ils célébrer؟ شنو هو الاحتفال ولا العيد اللي كانوا التلاميذ غادي يحتفلوا به؟ لا فيت دو لاشورا، عيد عاشوراء. السؤال الرابع. Combien de jours avaient les écoliers pour préparer la fête؟ شحال من يوم كان عند التلاميذ باش يستعدوا للاحتفال بعاشوراء؟ Ils avaient 15 jours، كان عندهم 15 يوم. السؤال الخامس. Quelle était la cause de l'absence de la mère du narrateur؟ شنو هو السبب ديال الغياب ديال لالا زبيدة الأم ديال سيدي محمد؟ Elle était sortie avec لالا عائشة، كانت خرجت مع لالا عائشة الصديقة ديالها. La question 6. Quelle nouvelle apporta زبيدة de chez لالا عائشة؟ شنو هي الأخبار الجديدة اللي جابت لالا عائشة من عند لالا زبيدة؟ لالا عائشة a vendu ses bijoux et son mobilier. لالا عائشة باعت لي بيجو ديالها مجوهرات ديالها et son mobilier وبعت الأثاث ديال المنزل ديالها. La question 7. Pourquoi لالا عائشة avait-elle tout vendu؟ علاش لالا عائشة باعت كل شيء؟ شنو السبب؟ Pour aider son mari à s'installer à acheter du matériel، باش يعاون الزوج ديالها مولاي العربي باش يرجع للمحل ديالو ويقتني المعدات اللي غيحتاج في العمل ديالو. ما تنساش بان مولاي العربي فقد راس المال ديالو بسبب الشريك ديالو عبد القادر كيف ما شفنا سابقا. La question 8. Qui est mort dans le quartier؟ شكون اللي مات في ذاك الحي؟ سيدي محمد بن طاهر لو كوافور، سيدي محمد بن طاهر الحلاق. السؤال التاسع. Pourquoi زبيدة voulait-elle partir sur le champ à la maison du défunt؟ علاش لالا زبيدة بغات تمشي في الحين للمنزل المتوفى؟ شنو السبب؟ Elle avait envie de pleurer، كانت عندها واحد الرغبة باش تبكي ولقاتها سبب يعني كسبة انها تمشي تبكي وما غتكونش بوحدها، غيكونوا حتى نساء اخرين حتى هما كيبكيو. السؤال التالي. Qui a pu convaincre زبيدة d'amener سيدي محمد avec elle à la maison du mort؟ شكون اللي قنع ولا شكون اللي قنعت لالا زبيدة دي معاها ولدها سيدي محمد المنزل المتوفى؟ دوك اللي قنعتها هي رحمة. السؤال 11. Par quel mot le narrateur désigna-t-il les femmes qui criaient dans la maison du mort؟ باش يوصف ولا الكلمه اللي استعمل سيدي محمد باش يوصف بها دوك السيدات اللي كانوا كيغوتوا وكيبكيو في المنزل ديال المتوفى؟ وصفهم بار لي بلوروز، البكايات، لي بلوروز. السؤال الثاني عشر. كون زينب a-t-elle réussi à pleurer؟ امتى زينب نجحات باش تبكي ولا بكات اول مره في ذاك اليوم؟ lorsqu'elle reçut de سيدي محمد un coup de poing sur le nez، ملي تلقات واحد اللكمه ديال اليد على الانف ديالها من طرف سيدي محمد، ماشي بسبب الوفاه ديال لو كوافور. السؤال الثالث عشر. Qui sont les psalmistes؟ شكون هما لي psalmistes؟ Ce sont les récitateurs du Coran، هما القراء ديال القرآن اللي كيقراو القرآن كنسميو لي psalmistes. السؤال التالي. Que provoqua la mort du coiffeur chez سيدي محمد؟ الوفاة ديال الحلاق شنو خلق عند سيدي محمد؟ La fièvre et le délire. La fièvre هي الحمى، أن الجسم ديالو ارتفعت درجة الحرارة ديالو. et le délire هي الهلوسة، أنه يقد يقول شي حاجة ما كايناش ويبدا يدخل خرج في الهضرة ويقد يبدا يشوف شي حوايج ما كاينينش. السؤال التالي. Quel cadeau le narrateur reçut-il de sa mère؟ شنو هي الهدية اللي تلقى سيدي محمد من طرف الأم ديالو؟ Une chaînette de cuivre، واحد السلسلة من نحاس. السؤال السادس عشر. Pourquoi سيدي محمد s'est-il disputé violemment avec زينب؟ علاش سيدي محمد
دخل في واحد الخصومه عنيفه مع زينب، واحد الخصام عنيف مع زينب. Elle a rendu Zineb responsable du vol de sa chinnette par le chat. اتهم زينب بان هي المسؤوله بالسرقه، على السرقه ديال ديك السلسله ديال النحاس اللي عطاتو الام ديالو، حيت القط ديال زينب هو اللي سرقها، دونك زينب هي المسؤوله. السؤال التالي: qu'a fait Zoubida pour circonscrire la colère de son fils dans sa dispute avec Zineb؟ شنو دارت لاله زبيده باش توضحت داك الخصام القوي اللي كان بين ولدها وبين زينب؟ Elle lui plongea la tête dans un seau d'eau. وضعات الراس ديال ولدها ولا خشات الراس ديال ولدها في واحد السطل ديال الماء. La question 18. D'après l'histoire du père, qui accompagnait les cadavres solitaires؟ على حسب القصه اللي عاود المعلم عبد السلام، شكون اللي كان كيرافق دوك الجثث اللي كيمشيو للمقبره ولكن كيمشيو بدون مرافقين، يعني معاهم حتى واحد؟ لي زونج دو بارادي، الملائكه ديال الجنه. دونك ملي كتمشي للمقبره باش تدفن شي واحد، يعني كيكون على الاقل الناس ديال الحي ديالو غاديين معاه، يعني كيكون واحد الناس مرافقين. بارفوا كتلقى سبحان الله شي جثه جايه وما معاه حتى واحد، كتلقى واحد ولا جوج ديال الناس اللي كاينين. دونك بالنسبه للمعلم عبد السلام ديك الجثه كيرافقها ملائكه ديال الجنه، لي زونج دو بارادي. السؤال 19. كيتيل اريفي على شينات دو كويفر؟ شنو وقع ديك السلسله ديال النحاس اللي خدا سيدي محمد من عند الام ديالو؟ Elle a été emportée par le chat de Zainab. خداها ليه القط ديال زينب. La question 20. Dans le délire de Sidi Mohamed, en quoi sa boîte à merveille se métamorphosait-elle؟ في ديك الهلوسه اللي كان عايش فيها سيدي محمد، كيفاش كانت كتبان ليه لا بواط ميرفي ديالو؟ كوم ان سيركوي، بحال شي نعش، داك النعش اللي كنديرو فيه الا مات شي شخص كنهزو فيه، كان كيبان لي بحال النعش. هكذا كنوصلوا للنهايه ديال الدرس ديالنا كيف ما عودتكم. اللي عنده شي اسئله يطرحها ليا بما جاوبت عليها ان شاء الله. وانتم ما عليكم غير المراجعه والعمل الجدي، وان شاء الله يوفقكم. بالتوفيق للجميع. الى اللقاء في درس